ايا ونحيو القارص باش نديرو به الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم. السلام عليكم ومرحبا بكم عند شاهي وميميرا. اليوم جيناكم avec une recette تاع خبزه تاع l'anniversaire، خبزه كاطو تاع l'anniversaire، خبزه pâtisserie. Voilà هكذا خبزه pâtisserie. انا نحب les gâteaux simples، ما نحبش هذوك ال compliqués بزاف. انا نحب ال compliqué. انت تحبي ال compliqué، mais بصحتك. انا نحب simple وبنين. تاني efficace. Efficace وتاني bon. Bon، درنا la génoise. La génoise تاعنا نعرفوها، فيلميناها لكم، حطيناها وتلقاو bien sûr le lien محطوط لتحت ولا في le petit i من فوق. Voilà، ودوكا عندنا نديرو le gâteau تاعنا هدايا تاع l'anniversaire فيه la crème au citron. La crème تاعنا au citron هادي واش فيها؟ فيها ثلاثة حبات بيض، عندنا 150 غرام تاع السكر، وعندنا زوج حبات قارص هنايا رحيت عصرتهم، جاتني نقيس هكذاك نص كاس. اخي نص كاس. وعندي هنايا 125 غرام تاع مارغرين تكون بنينه ولا زبده، زبدة تكون بنينه، خاطر le gâteau كامل basé على هذه la crème. شغل كي تاكلي القارص راكي تعرفي كيفاش يجي، هو بزاف le goût هو اللي ضارب بزاف هو القارص. Bon، la crème تاعنا هذه كيفاش نديروها؟ كيفاش؟ كيفاش لالا؟ نبداو. Bon، la génoise هما يوجدوها الاولى، يخلوها تبرد وكامل. La génoise يوجدوها يخلوها 24 heures تبرد، لازم تشد روحها. يغلفوها ويديروها داخل sachet. ويحطوها في ال frigidaire. Voilà، من بعد يجوزو يخدموا كل حاجة وحدها باش هكذايا من بعد تجيهم كلش simple، كلش ساهل، لاخاطش كان يخدموا كلش à la fois تخلط لهم الحالة ويعيا ويبداو غير، فهمتي كيفاه، يبداو يتقلقوا مع الاخر، يبداو يتقلقوا. انا نخدم la génoise نحطها في الفريجيدير، من بعد نخدم la crème تاعي نديرها في الفريجيدير تاني ترتاح بعقلها، ومن بعد مع الاخر كامل ندير ال montage le jour même تاع، ولا نديرو في الليل. في الليل نخليه يبرد نهار كامل، وغدا من داك نديرو l'anniversaire تاعنا ولا ناكلوه. هيا بابا بدا. ولا ناكلوه لينا حنايا، نهضر معاهم شوية. Bon خلاص، انا حنبدا هنايا. واش ندير هنا؟ عندي ثلاثة حبات بيض اللي قلت عليهم، 150 غرام تاع السكر هذيك، نضربهم حتى يطلعوا باش تجيني la crème تاعي شابه. Voilà، شوفوا كيفاش ولا ابيض، تشوفيه الابيض. دوك انا واش ندير؟ نرمي هذاك ال jus citron، نخلط غير شوية برك، غير شوية. هذه الزبدة اللي راح نديروها طرية. قلنا شحال؟ 125. ها يخي. يقدروا يديروا margarine، OK، المهم تكون بنينه. L'essentiel انا درت مارغرين، درت مارغرين، ما عنديش الزبدة، درت مارغرين بنينه. وهذه يقدروا يستعملوها في ال tarte au citron؟ ايه يقدروا، واه يقدروا. غادي ديريها في كلش، biscuits roulés، tarte au citron، les gâteaux هكذا ديري فيها بها ال fourrage، ديري وين تحبي ديريها. Donc حنا ما عندناش نحوسو ندخلو الزبدة، يخي حنديرو كلش فوق النار، كلش يذوب وكلش يطيب. نفرخها فيها كلش هادو وفوق النار. راكي تشوفي الزبدة مازالها هكذا، مع السخانه يذوب كلش. حطيناها فوق النار، ماذا بكم ما تبعدوش عليها كامل، تخافوا تلصق لكم، تقعدوا هكذا تحركوا حتى تشد روحها. ما فيهاش المايزينا بصح البيض هو اللي يخفرها. Voilà، شوفوا كيفاش تولي. هذه هي la texture تاعها، ماشي حتولي تجمد كيما la crème pâtissière هكذاك تجمد بزاف. Donc هذه واش يصرى لها كي نديروها في الفريجيدير تبرد، ديك الزبدة تشد تجمد صافي، تولي شاده روحها، بصح ما توليش شاده روحها حتى crème pâtissière. شاده روحها برك normal، شغل crème dessert ولا هكذاك. Donc انا شوفوا هي راهي هكذا. انا le jaune تاعها هذا ما عجبنيش بزاف، بارد. باش كي نشبح بها من الفوق والداخل تبان. Donc نديروها تبرد ونغطيوها au contact. Donc نفرخها، لازم نفرخها dans un autre récipient هاك. ونفيلميوها en contact. نفيلميوها، لازم ال papier film يلصق في la crème. باش من بعد هذاك البخار هذاك ما يهبطش la crème وما يديرناش la croûte. شتي هذيك القشرة اللي تجي من الفوق؟ هذيك ما يديرهالناش هكذا. خليوها شوية برا نحطوها ديال الفريجيدير. شوفي هي حاجة اللي فيها البيض تخليها كاع برا direct كيما راهي، نحطوها في فريجيدير، حطوا تحتها طبسي ولا ودخلوها في frigidaire. Bon pour le gâteau هذا تاني لازم تاني نطلعوا la crème chantilly. يا خي نديرو عندنا هنايا كاس نديرها ب la chantilly en poudre، ندير هنايا عندي كاس تاع la chantilly en poudre وكاس كيما هو تاع الحليب معمر بارد. انا نحب نديرها بالحليب، ما نحبش نديرها بالماء. بالماء شغل نحسها تجيني خفيفة بزاف. بصح بالحليب تجيني شاده روحها شابه. صح. ندير هذا نرمي la poudre نزيد عليها الحليب بارد ونطلعها. انا زدت لها مغرفه، خاص حسيتها شغل مخصوصة غير شوية باش تكمل تطلع هكا هاك. باش كي نشبحو بها تجينا ال rosace هذيك شابه هكا. نبداو دركا المونتاج تاع الكاطو ديالنا. هنايا واش ندير؟ انا عندي la chantilly هذيك اللي طلعتها، ندير هنا شوية هكا برك باش برك الكاطو ما يزلقليش. هذا ما كان. نحط هذه، شوفوا هذه نحطها لتحت، راني نحيت له كامل هذاك ال marron ديالو باش كي ندير la crème ما يروحليش مع la crème يلصق فيها. في ال côté ومن الفوق. دوك واش ندير؟ L'étage الاول toujours ما نشمخوش بزاف، علاه هو اللي يرفد الكاطو يا خي. هكذا باش كي نرفدوها الحبة ولا كي نرفدو الخبزة ما تعوجناش، même في المونتاج تاعها ما يتعوجش. وكي نقسمو ال morceau، ال morceau يجينا هكذاك واقف شوية. لازم الاولى هذه تكون solide solide وشمخوها، ماشي ما شمخوهاش، وشنو شمخوها غير شوية برك. هذا معاك. اصلا الكاطو هذا ما يجيش ناشف، ما يجيش يجي شغل يبان مشمخ. دير له la chantilly هذيك، هذا ال support يعاوننا هكذا باش تخدمو مسكن، باش يدور لكم هكذا. نخرج شوية معليش، خاطر من بعد راني نمشيه للفوق وندير la crème au citron هادي فوقها. ما كثروش راح نديرو، انا كيما انا دوك ندير صافي deux étages معمرين plus هذيك الفوقانيه. En même temps هنايا la chantilly باش تنقص الحموضة تاع الكاطو يجي بنين، ماشي يجي هكذاك معمر قارص هكذا. ما نخرجوش للطرف يا خي، خاطر من بعد هذاك هذا ال blanc شغل نكملو نجوزوه كامل على الخبزة، نغلفوه بها. ندير la deuxième هكذا بسكويت تاعي، نهبط غير شوية برك. حنا زدنا un biscuit على اللي درناها ماما هذيك. خاطر زدت نص تاع la mesure هذيك اللي درتها. دوك نتوما ولا حبيتو ديروا خبزه كبيرة دوبليو، انا درت حنا une mesure et demie، صافي زدت نص. ما عنديش قرعه صغيرة، وكان عندي قرعه صغيرة نثقبها كامل هكذا ويخرج لي ال sirop. هذا ال sirop ما قلتلكمش كيفاش درتو، درت une mesure تاع سكر، deux mesures تاع الماء، خليتهم غلاو غير 10 minutes برك، بعد طفيت عليهم بردتوه. باش نمدلو شوية le goût ما درتلوش la vanille، درتلو عصرتلو نص حبه قارص باش يقعد toujours في ال citron. Voilà درت كيما la première، شربناها مليح ودرنا la chantilly كيما مع الاول هكذا كيف كيف. ندير ال boudin هذاك. تجي بزاف بنينه الكاطو هذا، من افضل الكاطوات اللي تعجبني كي ديريها. انا تاني نحبها، من نحب القارص شغل تعجبني. نكمل هكذايا. هذه la dernière ما نشربهاش تاني بزاف. نحطو ال côté lisse هو اللي من الفوق، côté الشباب هذاك. راكي تشوفي هادوما دوك، هادو كامل نمسح بهم الطراف. شغل نسهل برك على روحي باش يخرج لي شوية زعما. قلت لها هذا تاع زيكزاك. هذا تمشي وتدوري وديري هكايا هكذا، طلعي وتهبطي، طلعي وتهبطي. تتشابه هكا. ودوك هنا نزيدو نشبحوها. دوكا هنايا انا عندي la chantilly هذيك اللي بقات لي، عمرتها ودرت لها la douille هذه. ما يهمش la douille، اللي يحب كل واحد واش يحب يدير. انا حبيت ندير هذا الموديل. كيفاه ندير؟ ندير هكا ونطلع تاع باش يجوني كامل قد قد. ندير وحده هنا، بعد وحده هنا مقابلتها هكا، ندير وحده هنا هكذا، نزيد نقابل هذه، بعد تعمري ما بيناتهم، بعد نعمر هادو كامل ما بيناتهم. دوكا هادي la crème اللي قعدت لي نفرخها هنا في الوسط، crème citron. نخدمها برك شوية باش تمشي لي داخل. هكا ما كاش تبذير والو. ديروا rappel بلي كاين citron داخل. ماشي هكا شابه شابه هكذا. وعندي ثاني le zeste de citron هاوليك، هذا نحيتو بال zesteur هذاك، ولا تقدروا تقطعوه رقيق، نحو غير le zeste تقطعوه رقيق، تقشروها القارصه تقطعوها رقيقه، نحيو هذاك البيض تخلو غير le zeste هذاك. واش درت غير شوية سكر مع الماء، خليته غلا، رميتو فيها ومن بعد صفيتو. تجي شغل confit. Confit voilà. واش ندير انا؟ نديرهم هنا هنا هكا. شابين ماشي في كامل، لا غير هكذا وحده. شاب وفي الوسط نديرو الشمع. خلاص تقعد هكذا c'est bon، عندنا ما نزيدو لها. شابه يعطيك الصحة ماما. الله يسلمك. Donc نخليوها تبرد مليح في frigidaire، de préférence ليلة complète. Oui لازم تبرد، لازم باش كي تقطعوها تجيهم شابه، باش كي نقطعوها تجي شابه وتستبنوها ثاني كي تكون باردة. لازم ال citron هادو كاع كاين عفايس تاع la pâtisserie يتكلوا باردين باش les goûts كامل يبانو. مالا نخليوها حنايا وغدوه نوريلكم كيفاش تجي لداخل ان شاء الله. Bien sûr ولا عجبتكم la recette تاع نهار اليوم، ما عليكم غير ديروا لنا j'aime، ديروا لنا commentaire وبارطاجيوها مع احبابكم وصحابكم و la famille ديالكم. انا ما عليا غير نقول لكم تبقاو على خير. À bientôt ان شاء الله pour une nouvelle recette. على خير.